من يومين جالي سؤال من بنوته بتقولي يا دكتور انا عايزه افتح ركبتي تبقى لون جسمي بالظبط زي صور الممثلين وزي صور الناس اللي بنشوفها على السوشيال ميديا. فالنهارده انا هقول لكم على الروتين اللي انا شخصيا ماشيه عليه حاليا وبدايل تانية كمان علشان توصلي لنتيجه مرضيه في الموضوع ده، وكل واحد يقدر يوصل لانهي درجه فعلا ان ركبته تبقى لون بشرته ولا لا. وكمان هتفاجئوا بمعلومات كتيره جدا عن تفتيح الركب والاكواع، وليه كتير جدا منكم بيستخدموا كريمات غاليه في تفتيح المنطقتين دول بالذات بس مع ذلك مش بتشوف اي نتيجه. السلام عليكم، معاكم منى صبري دكتوره صيدلانيه، بعمل لكم فيديوهات كتيره عن البشره والشعر والصحه العامه. ما تنسوش اول حاجه تدوسوا على زر الاشتراك لو انت اول مره تشوفوا قناتي عشان تستفادوا من كل الفيديوهات الجايه اللي هنزلها، وفعلوا الجرس كمان علشان ما تتوهش منكم وتوصل لكم اول باول. كمان تقدروا تزوروني على الفيسبوك وتتابعوني على الانستجرام، هتستفادوا من المحتوى اللي بيتقدم هناك كمان. مبدئيا كده المفاجاه الاولى اللي معانا النهارده ان موضوع الاسمرار الركب والاكواع ده لقوا انه منتشر كتير جدا، الناس بتشتكي منه وبيستخدموا كريمات تفتيح بس مش بتجيب معاهم نتيجه. فابتدت فعلا الدراسات والابحاث والتجارب تتعمل على الموضوع ده، بداوا ياخدوا عينات من الجلد اللي في المكان ده ويشوفوه تحت الميكروسكوب، والمفاجاه بقى كانت ان ما لقوش فيه كميه ميلانين زياده هي اللي مسببه الاسمرار ده. احنا عارفين ان في حاجه عندنا اسمها صبغه الميلانين، هي دي لما بتزيد في ايدي في جسمي بتزود اللون بتاع البشره او بتعمل اسمرار، لكن هم ما لقوش، لقوا ان شكلها وكميه الميلانين فيها عاديه. لكن بقى اكتشفوا ان سبب الاسمرار في المكانين دول بالذات هي الطبقات الزياده من الجلد، يعني طبقه فوق طبقه فوق طبقه فوق طبقه عامله لي هي الشكل الغامق والمسمر ده. والحاله دي ادوها اسم علمي كده اسمه fractional asymptomatic darkening of extensor surfaces، يعني بالبلدي كده ان يحصل اسمرار في الاماكن البعيده اللي هي المفاصل، يعني زي الركب والاكواع. والاسمرار ده مش مرضي مش مؤلم مش اي حاجه. هسيب لكم عامه لينك الدراسه تحت في اول كومنت في صندوق الوصف اللي حابب يبص على الموضوع من الناحيه العلميه. وانا بقى دلوقتي هشرح لكم كل اللي فات ده يعني بالبلدي، والمفروض نعمل ايه بقى علشان فعلا نوصل لنتيجه كويسه في تفتيح الركب والاكواع. مبدئيا كده الطبقات الكتيره دي ناتجه في المنطقتين دول بالذات عن طريق او بسبب الاحتكاك والضغط. اول حاجه بالنسبه للركب، يعني السبب الاشهر عندنا كمسلمين بسبب الصلاه. دايما طبعا ركبنا بتكون على احتكاك بالارض، فدي بتبقى عامل كبير جدا جدا. كمان الناس اللي بتزحف على ركبتها من صغرها، يعني ممكن تلاقوا اطفال في سن صغير وعندهم الموضوع ده وكبروا بيه. والناس اللي دايما كانت بتحب تحرك كده على ركبها كنوع من انواع الدلع يعني والهزار، تقعد تمشي كده في الشارع على ركبتها، وانا كنت من نوعيه الناس دي الحمد لله. وكمان الاكواع على طول الضغط اثناء الدراسه واثناء القعده على اللابتوب على المكتب، الضغط في المناطق دي هي اللي بتسبب مشكله الاسمرار. وبالتالي كل الكريمات اللي بتشتغل على تقليل صبغه الميلانين اللي فيها بقى هيدروكينون، الفا اربيوتين، جوشيك اسيد، كل الكريمات دي اكيد انتوا بنفسكم جربتوها ولقيتوها مش فعاله. طب يا دكتوره الحل ايه؟ انا هجمع لكم الحل فيه 4 خطوات هيجمع ما بين توصيات الدراسات العلميه اللي اتعملت وحاجات من تجربتي انا الشخصيه. واول خطوه من ال4 هي التقشير، وده اي حد عاقل كده سمع الكلام اللي فات هيعرف ان لازم اتخلص من كميه الطبقات الكتيره اللي فوق بعضها اللي عامله سمك واسمرار دي. التخلص منها يكون عن طريق التقشير. الدراسات اثبتت او يعني اكدت ساعتها اللي استخدموه اللي كانت فعاله معاهم في الدراسه، التجربه اللي عملوها كان استخدام حمض اللاكتيك او اللاكتيك اسيد اللي هو احد احماض الفواكه، لان هو ليه خصائص مرطبه وكمان مقشره. مشهور قوي او اشهر حاجه موجود فيها ذا اوردينري لاكتيك. كمان قالك ممكن نستخدم يوريا بس بنسبه اكبر من 10% علشان يكون ليها برضو تاثير تقشيري زي مثلا اللي في كريم افين اكيرات. وانا ممكن اقول لكم انكم ممكن تجمعوا بكريم رخيص جدا في الاثنين دول بنسبه ضعيفه، زي كريم اسمه فوتو سمارت في الصيدليات عادي تقريبا ب 30 جنيه. النسب موجود فيه اقل وهيدينا نتيجه على مسافه ابعد شويه، بس ده احسن من مفيش، او لو انا مش قادر اجيب كريمات الغاليه دي. وبرده انا اقول لكم ان مش شرط نستخدم اللاكتيك بس واليوريا بس، انا ممكن استخدم احماض الفواكه بشكل عام ايا كان المنتج اللي بتحتوي عليه، هتبقى فعاله جدا في التقشير. انا مثلا شخصيا حاولت ان انا اختصر شويه النقطه دي، او مش اختصر على قد من انا مش عايزه اقعد كل يوم استخدم كريم تقشير صبح وليل، فعملت كام جلسه تقشير كيميائي في العياده. والتقشير الكيميائي عامه غير البارد يعني هو بيكون رخيص
ففعل انك تعملي كذا جلسه بدل ما تقعدي صبح وليل تستخدمي كريمات تقشير. وبرده اي كريم فيه احماض فواكه زي مثلا ريكسول انا بفكر اكمل على استخدامه هو، لان برده قوامه كريمي وبيدي ترطيب كمان مع التقشير ممتاز جدا جدا. وزي ما اتفقنا لو الميزانيه بتاعتك ما تسمحش بحاجه منهم، على الاقل ممكن نستخدم كريم زي فوت سمارت، وممكن كمان استخدم الاكراتين في التقشير. يبقى اول خطوه خلصتها وهي التقشير. الخطوه الثانيه هي الترطيب. كل ما ترطبي اكتر كل ما تقللي المده اللي انت هتحتاجيها علشان تقشري. ناس كتيره جدا بتكون فاكره ان الترطيب بيقلل من التقشير او بيخلي الجلد رطب فما يقشرش. ده بالعكس تماما تماما، الترطيب بيساعد ان التقشير يتم بشكل احسن. كل ما تفتكري ترطبي ان شاء الله حتى ترطبي 10 مرات في اليوم. انا كنت مسستماها في دماغي قبل كل صلاه برطب، وانا كنت بستخدم زبده الشيا في الفتره دي بالذات، وحسيت ان هي اكتر حاجه فرقت معايا برده في الركب والاكواع. لو مش عندك زبده الشيا اي كريم طبي اقتصادي بتحبيه تقدري تستخدميه. وابسط حاجه كريم الكرباميد، وبرده فيه يوريا ب9 جنيه في الصيدليه، تقدري تستخدميه عدد لا نهائي من المرات كل ما تفتكري ترطبي. ثالث خطوه في الروتين بتاعنا وهي نصيحه ان انا احاول اتجنب الاحتكاك على قد ما اقدر. احنا عارفين زي ما اتفقنا في الاول ان للاسف يعني طبعا مش للاسف عمرنا ما نقصر باذن الله في الصلاه علشان حاجه زي كده، بس هي فعلا موضوع الركب ده بيتاثر جدا بالسجود وبالصلاه. حتى في بنت تقول لي مثلا انا التزمت بروتين كان جاب نتيجه معايا، بعد كده مع الصلاه وزودت في الصلاه رجعت تاني. لا يعني انا كنت بحاول اتجنب النقطه دي شويه، في انك تشوفي حاجه تكون طريه شويه تصلي عليها، هتقلل شويه الاحتكاك من الارض. يعني ما نصليش مثلا على بلاط ناشف على طول، طبعا ده الاصح من الناحيه الفقهيه، انا ما انكرش ده. ولازم ما تاخديش مني الكلمه دي وتروحي تطبقيها، ممكن تكوني بتستخدمي حاجه سميكه غلط. فانت لازم تعملي الاول سيرش وتشوفي نوعيه الحاجه اللي انت المفروض تستخدميها علشان ما تبقاش طلاتك باطله، يعني والعياذ بالله. لا برضو اعملوا سيرش، في انواع مسلات بالطريقه شويه كذا، يعني في بدائل كتيره تقدري تستخدميها تكون اطرى شويه من البلاط، وفي نفس الوقت تحقق شروط الصلاه وتكون صحيحه باذن الله. وبرده ما احاولش بقى اتحرك خالص على ركبتي، اتجنب الاحتكاك بتاعها. كمان ان انا ما كنتش لابسه لبس ناشف عليها فتحتك بيه. وبرده الاكواع نفس النظام، كله بيسير على الحاجتين، ما اقعدش كده على المكتب وانا بذاكر ولا وانا قاعده على اللابتوب. رابع خطوه بقى هي كريم التفتيح. يعني عكس ما انتوا كنتوا بتعملوا زمان اني بفتح بتفتيح، لا، كريم التفتيح ده بيجي بعد فتره متاخره شويه، بعد ما اكون قشرت كذا مره وشلت كذا طبقه. انا دخلت في الخطوه دي مؤخرا جدا، بدات ادخل اي كريم تفتيح. عند كريم كنت بستخدمه سيرم ناتافيس كنت بستخدمه لبشرتي وبنبقي عنده فاستخدمته، عندك ستارفيل، اي كريم تفتيح بنتدخل بيه في الطبقات الاخيره عشان هي كمان لو فيها نسبه اسمرار تفتحها شويه وتساعد معايا في النتيجه، بعد ما اكون كده قشرت بكميه كافيه وحسيت ان انا فعلا وصلت لطبقات قريبه. اخر حاجه عايزه اتكلم فيها وهي الفتره يا دكتوره، او هاخد وقت قد ايه علشان اشوف نتيجه كويسه. انا مش عايزه اصدمك، بس لازم تكوني عارفه ان الحاله دي بالذات بتاخد فتره طويله جدا. طبقات السميكه دي بنحتاج وقت كبير قوي عشان نتخلص منها. مش هتلاحظي فرق قبل 6 شهور، من 6 شهور لسنه حسب المرحله عندك واصله لحد ايه. في ناس يعني ما انكرش ممكن يلاقوا من 3 شهور، بس بتكلم عن الناس اللي فعلا عندهم اسمرار. وعايزه اقول لكم ان ما تقارنيش نفسك ابدا ولا تدخلي في اي مقارنه ما بينك وما بين الممثلين والممثلات والصور اللي بتشوفيها على السوشيال ميديا. الموضوع داخل فيه يعني فاكتورز او عوامل كتيره قوي. اول حاجه الناس اللي بشرتها اسمر بتكون ميل عندها اللي هي تجمع طبقات في المكان ده اسمر، بتكون اكتر من الناس الفاتحه. تمام، دي حاجه. تاني حاجه في ناس غير الفوتوشوب اللي بتعمل الصور، في كمان على الحقيقه. هتقولي اللي بشوفهم على الحقيقه في بيستخدموا ميك اب على ركبتهم على كل جسمهم اصلا وهم نازلين. وفي حاجه او تقنيه اسمها بيبي جلو، عارفين اللي بيعملوها في البشره، بيحقنوا كانهم بيحقنوا فاونديشن كده او كريم اساس، بيعملوها كمان في ركبتهم عشان يبقى شكلها لون جسمهم. بس ده مش علاج، انا بغطي بس مؤقتا وممكن يبقى ليه اضرار فيما بعد. انا عايزه اعالج، اخد وقتي براحتي. ما تجيش عروسه تقول لي انا قدامي شهر وعايزه افتح، ولا شهرين وعايزه افتح. وعلى فكره في ناس بتستخدم او بتعمل جلسات تقشير في المكان ده وما بتلاقيهاش فعاله، على عكس مثلا المناطق الحساسه مثلا زي البيكيني وانتر الارم. اتفقنا ليه؟ عشان ده بيكون تراكم طبقات كتيره. فانت ابداي دلوقتي، حتى لو انت عروسه الشهر الجاي الشهر اللي بعده، ابداي دلوقتي وكملي بعد الجواز، مفيش مشكله، مش اخر الدنيا. المهم انك كل ما تستمري كل ما تلاقي نتيجه كويسه، وما تيأسيش ابدا ابدا. وبكده يكون فيديو النهارده خلص. اتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه. عارفه الموضوع ده قد ايه مهم، فعشان كده عايزاكم تعملوا شير مع كل اصحابكم
كل البنات العرايس اللي داخلين على الجواز قريب عشان يبداوا بدري جدا جدا جدا، ما يستنوش شهر كده زي ما بنعمل دايما ونتزنق. واشوفك الفيديو الجاي على خير، ودمتم حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.